Le projet de modernisation de ce tronçon de la route nationale numéro 1 sur un linéaire de 53 km va apporter une plus-value aussi bien économique, environnementale et touristique pour la région, outre son impact sur la fluidité de la circulation automobile entre les régions du nord et sud du pays. Le tronçon autoroutier Chifa Brouaghia constitue le segment le plus complexe de ce projet qui s'étendra jusqu'à la wilaya de Ghardaya, soit un linéaire de près de 550 km. Outre la jonction entre les grandes agglomérations urbaines situées sur l'axe de la route nationale numéro 1, la nouvelle voie express permettra de relier dans un futur proche les nouvelles villes de Boukzoul et Mea. Ce projet va soutenir l'activité économique de la région. Le projet a une dimension sociale importante puisqu'il permettra de désengorger la route nationale 1 et relancer entre autres le secteur touristique. Des travaux titanesques seront réalisés le long de cette section de la route nationale numéro 1. En plus de la réalisation de 2 nouvelles voies express entre la Chifa et Brouaghia, il est prévu la construction de 6 tunnels à double voie, 35 viaducs et 11 échangeurs à une quinzaine d'ouvrages d'art. L'autoroute Chifa-Brouaghia sera réalisée en parallèle de l'ancien tracé en vue d'éviter toute perturbation dans le trafic routier sur cet axe stratégique. لإشارة انطلاق أشغال الطريق العابر لولايتي البليدة والمدية، هذا في إطار مشروع الطريق شمال جنوب. ملك جزولي. مشروع مقطع الطريق السيار شمال جنوب والذي يربط بين شفا والبروقية على مسافة 70 كيلومترا، وهذا بشراكة جزائرية صينية ومكتب مراقبة كندي. هذا المشروع يأتي من جهة أخرى ليرفع من جهة نسبة عالية من الحركة الاقتصادية للوطن، يعطي بعد تنموي، يعطي بعد اجتماعي هائل، راح يفك الخناق والضغط على المحور شمال جنوب من خلال الطريق الوطني رقم 1، وراح يعطي قيمة مضافة رائعة من خلال البعد السياحي اللي برمها هذا المشروع، وراح كذلك بطبيعة الحال يرفع الجزائر إلى مصاف الدول يعني المتقدمة في شق الطرقات السيارة. كما يعتبر هذا المشروع من أكبر التحديات التقنية، حيث يحتوي على 76 جسرا معلقا و6 أنفاق، وسيكون هذا المشروع همزة وصل بين الشمال والجنوب. التفاصيل مع قدور جوابي. الطريق الوطني رقم 1 من بين الطرق السريعة الجاري إنجازها ليربط الشمال بالجنوب، وتيرة متسارعة في الإنجاز بولاية المدية من قبل مؤسسات أجنبية إلى جانب مؤسسات وطنية لها من الكفاءة والتقنيات العالية لإنجازه وفق مقاييس عالمية. عمليات إزالة العوائق والانطلاق في الإشغال وإقامة الورشات الجارية. بالنسبة للمقطع الثاني من سغوان إلى غاية بوكزول على مسافة 70 كيلومتر، تم الانتهاء من الشطر الرابط بين البروقية وسغوان على مسافة 14 كيلومتر، وهو الآن مستلم لحركة المرور. كل المقاولات مسندة إلى مقاولات وطنية جزائرية، وكذلك في مكاتب دراسات مؤهلة لها موارد بشرية مؤهلة لقيام للتكفل بهذا المشروع. ما يزيد عن 11,000 كيلومتر من الطرق السيارة والسريعة سيتم إنجازها في آفاق 2025. تم تسليم 4,500 كيلومتر منها في غضون 2025 من خلال تطبيق المخطط التوجيهي لطرق السيارة والسريعة. جل الولايات 140 ولاية ستربط إما إلى الطرق السيارة أو إلى الطرق السريعة. للإشارة فإن 95% من المشاريع المسجلة انطلقت بها الأشغال لتسلم في الأجال المحددة. مشروع ازدواجية الطريق الوطني رقم 1 انطلاقا من ولاية الأغواط إلى ولاية غرداية وعلى مسافة 103 كيلومترات عرفت تقدما في وتيرة الإنجاز، وكانت محل معاينة الوزير الأول الذي أكد على ضرورة احترام الآجال المحددة لتسليمها. Totalement 100% l'Europe maintenant, Inch'Allah. Il nous faut encore 4 milliards de dinars pour le parachèvement total. Voilà. نكملوا نتكلوا على ربي 4 مليار هذو دوك نزيدوها لكم إضافية. نتكلوا على ربي بغيو ترميني 13 كيلومتر قصدهم. بصح مام 13 كيلومتر دخلوهم في 20 شهر. صدينا مع هذا اللي يقولوا
ليفي بوبليك هادو ناسيونال كمل لهم 13 كيلومتر. داكور. وعلى 20 شهر نجيو ان شاء الله ناكلوا المردود. المشروع هذا سيضم 15 منشأة فنية ومن شأنه تحسين ظروف التنقل وتطوير الطريق العابر للصحراء. يعتبر الشطر الأول من الطريق السريع شمال جنوب الذي سيربط العاصمة بأقصى الجنوب الجزائري الأكثر تعقيدا في عمليات التجسيد، والذي يتطلب بناء منشآت فنية عملاقة من جسور وأنفاق تخترق التضاريس الجبلية الصعبة للشفة على امتداد 53 كيلومتر، بينما يحتاج الشطر الثاني على امتداد 72 كيلومتر إلى الأخذ بعين الاعتبار استقرار التربة والارتفاع قدر الإمكان عن مستوى الأودية. من العاصمة إلى تمرست حوالي 2400 كيلومتر خط واحد. هذا المشروع اليوم شفنا جزء منه، شفنا الجزء اللي يربط ما بين ولاية البليدة وولاية المدية، يعني من الشفة بالتحديد إلى بوغزول. ضيف إلى ذلك أعطينا توجيهات وتعليمات بضرورة خلال هذه الصائفة إن شاء الله يعني فتح إلى حركة المرور جل يعني ما تبقى من مشروع على مستوى هذا المقطع الثاني، يعني من البرواقية لبوغزول. إيجابيات عديدة يحملها مشروع الطريق السيار شمال جنوب، أهمها فتح ممر مباشر إلى الجنوب العميق، والخبرة المكتسبة لدى الشركات الجزائرية في إنجاز منشآت قاعدية ضخمة ومعقدة، وتوفير أكثر من 10,000 منصب شغل 70% منها جزائرية. تقدم كبير في وتيرة إنجاز ازدواجية الطريق الوطني رقم 1 الذي يربط بين الشفة وبوغزول على طول 153 كيلومتر، حيث عين الوزير سيرورة الأشغال على مستوى هذا المشروع الهام الذي يشرف على إنجازه عدة شركات، أين أكد على ضرورة احترام المقاييس المعمول بها وتسليم المشروع في أجله المحددة. الآن التزموا كل المقاولين باش يعطيو دفع جديد، وإن شاء الله خلال سنة 2014 كل طريق ما بين بوغزول إلى الشفة تقريب الشفة ما الشفة ولكن حتى البرواقية تكون الأشغال تمت. كما قام الوزير بمعاينة عدة مشاريع على مستوى هذه الولاية الاستراتيجية والتي من شأنها تسهيل حركة المرور ودعم الحراك الاقتصادي. عادل بوخانس. Véritable trait d'union entre le nord et le sud du pays, la transsaharienne est aussi un vecteur du développement économique, d'où l'insistance du Premier ministre Abdelmalek Sellel sur l'accélération de la cadence des travaux du dédoublement de la RN1 dans son tronçon reliant Hassi Bahbah à Bougazzoul sur une distance de plus de 40 km. المشكل هذا تاع الديدوبلومون ياك هكذا متفاهمين. دونك اليوم ان شاء الله ننطلقوا في 41 كيلومتر ان شاء الله هكذا. البارح برك فوتناها في الحكومه، دونك هذا كان الحلم نتاع الناس الولايه. ان شاء الله كونسيدير تنطلق. شحال بقى لكم باش توصلوا لبوغزول؟ بقاتنا 34 كيلومتر مع اليوسف. مشروع مدروس نعم مدروس، والدراسه قامت بها دراسات سايتي ومنظمه. لوتوسيون بروغرام ما كاينش. لوتوريزاسيون بروغرام ما كاينش. بروبوزي اون 2014 نعم 5 مليار ديجا صح. شوف من الغدوه ديال اعلان عن المناقصه هكذا، هذا 41 هم طبقوا اليوم مع كونسيدير، و30 الاخرى باش تربط نهائيا الولايات كل تكون الطرق تاعها مزدوجه مع بوغزول ديال المناقصه. Le Premier ministre a procédé également à l'inspection d'un projet de ligne ferroviaire d'un linéaire de 140 km devant relier Djelfa à Bougazzoul dans la wilaya de Médéa. Un projet totalement pris en charge par un consortium de 4 entreprises nationales. Djelfa a bénéficié aussi de la réalisation de 3 autres projets de lignes ferroviaires. Le Premier ministre a inspecté le projet de dédoublement de la route nationale numéro 1 qui va relier la wilaya de Blida à la nouvelle ville de Mnéa. Déjà, 34 km ont été réalisés à Gherdaya sur les 366 prévus.